مش عايز تسافر المانيا؟ انا فاهم طبعا انك بس مش حابب تهاجر المانيا، ده انت عندك استعداد تنط من فوق سور برلين. بس تقول ايه بقى لو قلت لك ان المانيا دلوقتي محتاجه مهاجرين اكتر من اي وقت سابق، حتى انها بدات تقنن دلوقتي اوضاع 130 الف مهاجر موجودين دلوقتي على اراضيها. وده طبعا مش عشان سواد عيونهم ولا عشان هي كمان دوله حبوبه، وده لانها محتاجاهم في سوق العمل. مش بس كده، انا عايز اقول لك ان في سنه 2020 المانيا اصدرت قانون سمته هجره العماله المتخصصه، وده عشان تسهيل هجره الكفاءات من خارج الاتحاد الاوروبي، واللي هكلمك عنه في اخر الفيديو. وهعرفك كمان ازاي تقدم على هجره لالمانيا وتروح تشتغل هناك، وهعرفك كمان ايه الوظائف اللي محتاجينها واللي تقدر تسافر عليها. خليك معايا لحد اخر الفيديو. شكلها هتلعب ولا ايه؟ وبدل ما تنط من على سور برلين، شكلك كده هتخش من المطار ومن صالة كبار الزوار كمان. طب ما تيجي احكي لك الحكايه، هستناك بعد الانترو. في أول الحكاية لازم نعرف ليه ألمانيا بتاخد كل الإجراءات دي، وليه عايزة تقنن أوضاع المهاجرين الموجودين على أرضها بالفعل، وليه كمان عايزة مهاجرين تاني. استنى بس أجيب الكرسي عشان الحكاية دي محتاجة قعدة. أنا هقول لك، كريستينا بيرمان دكتورة نساء موجودة في ألمانيا بتقول إن أكتر جملة بتسمعها في عيادتها هي لا أريد إنجاب طفل حتى أكون مستعدا. دي الجملة اللي نقدر نقول إنها السر في العجز اللي حاصل النهاردة في عدد الموظفين في ألمانيا، ببساطة لأن الألمان مش عايزين يخلفوا وبيفضلوا يأجلوا الإنجاب أو ينتظروا الفرصة المناسبة واللي تقريبا مش بتيجي خالص. وخليني أقول لك إن في ولايات غرب ألمانيا واحدة من كل 5 نساء سنها ما بين 45 و 55 سنة ما خلفتش ابدا في حياتها، ومعظم النساء دول بيكونوا من اصحاب التعليم الاكاديمي واللي بيعتبروا تكوين اسره والانجاب واحد من ضمن الخيارات المتاحه، مش هو الهدف الرئيسي اللي عايزين يحققوه. طبعا احنا ملناش دعوه بالكلام ده احنا ارانب، ربنا يحمينا. وخليني اعرفك ان عشان دوله تقدر تستمر في النمو البشري ويكون الاشخاص فيها في سن العمل ضمن الحدود الطبيعيه، فالمفروض الاسره يكون عندها في المتوسط 2.1 من الاطفال. طبعا مش عايز افهمك يعني ايه 2.1، اكيد مش طفلين ودراع. الموضوع كله ان احنا لو قلنا ان احنا عندنا 10 اسر، فالمفروض يكون ال10 اسر دول عندهم 21 طفل. بس اللي حاصل دلوقتي في المانيا وفي دول كتير من اللي نقدر نقول عليها دول متقدمه زي اليابان والسويد، ان متوسط من مواليد الاسره الواحده حوالي 1.2. طبعا برضو مش هشرح لك ان 1.2 دي يعني مش طفل ودراعين، روح شوف المثال السابق ويلا حصلنا بسرعه عشان عندنا كلام مهم عايزين نقوله. في مصر مثلا متوسط المواليد للأسرة الواحدة 3.5 طفل. وعشان الموضوع يكون واضح اكتر، فوفقا لمكتب الاتحاد الاحصائي الالماني في سنه 2020 متوسط المواليد كان حوالي 775 الف مولود جديد، في حين ما ان عدد الوفيات كان حوالي 980 الف متوفي، وده سبب فيما يسمى بعجز المواليد، واللي في حاله المانيا وصل العدد فيه لحوالي 205 الف. طبعا لو عرفت ان العجز في المواليد سنه 2019 كان حوالي 161 الف، تعرف ان الالمان دلوقتي عددهم نزل عليه التخفيض، الامر اللي بالضروره هيؤدي المشكله في عدد موظفين المستقبل. طيب كل اللي قلناه ده بقى ازاي يأثر على الدولة صاحبة الاقتصاد الأكبر في القارة العجوز؟ أهم تأثير طبعا هو نقص العمالة زي ما قلنا، واللي هيؤدي بالضرورة للتأثير السلبي على الاقتصاد. وده بيحصل لأن أعداد الأشخاص المحالين للتقاعد سنويا بقى أكبر من الشباب في سن العمل، والأمر ده ليه تأثير خطير جدا غير تأثيره المباشر على الاقتصاد، وهو التأثير السلبي على نظام التأمين الاجتماعي. وده لأن نظام التأمين الاجتماعي بيشتغل بصورة طبيعية لما يكون في عدد كافي من المساهمين في نظام التأمين الاجتماعي واللي بيكونوا شغالين في الوقت الحالي، وده لأن الفلوس اللي بتحصل من الاشخاص اللي شغالين في الوقت الحالي هي اللي هيتصرف منها على الاشخاص المحالين للتقاعد، في حين ان الجيل الحالي لما يوصل لسن المعاش المفترض يكون في جيل جديد عشان يدفع اشتراكات وبالتالي يقدروا يصرفوا منها عليهم. المشكلة بقى ان اعداد الاشخاص اللي بيشتركوا في التأمين الاجتماعي بتقل لان عدد المواليد وعدد الموظفين بالتالي بيقل. ووفقا لحسابات منظمة التعاون الاقتصادي والتنمية، في بالفعل 37 متقاعد في مقابل كل 100 مشترك في ألمانيا، في حين ما ان الرقم ده متوقع سنة 2050 يوصل لحوالي 58 متقاعد لكل 100 مشترك، الامر اللي بيشكل خطورة كبيرة على نظام التأمينات الاجتماعية في ألمانيا، وبالتالي ممكن يؤدي لانهيار نظام التأمين الاجتماعي، او ان الدولة بقى هتضطر تتدخل عشان تدعم نظام التأمينات الاجتماعية، الامر اللي هيشكل عبء كبير جدا على موازنة الدولة. طب ايه هي بقى الاجراءات اللي خدتها ألمانيا عشان تقلل من المشكلة دي؟ انا اقول لك،
اول الاجراءات دي كان رفع سن المعاش، كمان تقديم امتيازات للموظفين، وكمان تقديم امتيازات وتسهيلات للنساء العاملات، اخيرا اصدار التشريعات الخاصه بجذب عماله من خارج المانيا. وخلينا نتكلم عن نقطه نقطه بشويه تفصيل قد كده. اول حاجه رفع سن المعاش. في الوقت الحالي بيتم رفع سن المعاش من 65 سنه ل 67 سنه بشكل تدريجي، وعايز اقول لك كمان ان في شويه نقاشات كده عشان يوصلوا سن المعاش لحد 70 سنه، وده بالمناسبه نفس اللي عملته مصر في قانون التامينات الاجتماعيه الجديد رقم 148 لسنه 2019. طبعا مش عايز اقول لك ان عملنا فيديو عن الموضوع ده، ارجع اتفرج عليه، هسيب لك الرابط بتاعه في وصف الفيديو. تاني اجراء هو الامتيازات اللي بتديها المانيا والشركات الموجوده هناك للموظفين. انا عايز اقول لك ان الشركات الالمانيه بقت بتصرف ببذخ على الامتيازات وعلى الحوافز اللي بتديها للموظفين، كمان البدلات اللي بيتم صرفها زي بدل السكن، بدل المعيشه، وبدل الغلاء، فلوس كمان اللي بيتم صرفها كبدل وجبات. عايز اقول لك ان الفلوس دي بيتم صرفها اكتر للاشخاص الاكبر سنا عشان يحاولوا يحافظوا عليهم اكبر وقت ممكن، لان اللي بيطلع منهم معاش ما بنلاقيلوش بديل من الشباب. ثالث اجراء ابتدت تاخده المانيا هو الامتيازات والتسهيلات اللي بتتقدم للنساء العاملات، زي ان هم بقوا يجبروا الشركات ان يكون عندهم حضانات للنساء المعيلات، وكمان بيتم تقديم تسهيلات ضريبيه كبيره لكل النساء العاملات عشان ما يبعدوش عن الشغل بعد الولاده. وده لان معظم النساء بتحب تركز في حاجه واحده بس، تركز في الشغل والمسار المهني، تركز مع الاطفال والتربيه. والامر في الحالتين بيسبب مشكله للاقتصاد الالماني لانه بيخسر جزء كبير من الايد العامله. اخر حاجه واللي انا عارف انك مستنيها من اول الفيديو هو اصدار تشريعات خاصه بجذب العماله من خارج الاتحاد الاوروبي. في مارس 2020 كان قانون جذب العمالة المتخصصة بيدخل حيز التنفيذ عشان يكون وسيلة ألمانيا في جذب العمالة المتخصصة من خارج الاتحاد الأوروبي. وأهم مميزات القانون ده إنه مصمم بشكل أساسي عشان يجذب العمالة الفنية من غير الأكاديميين. كمان بموجب قانون هجرة العمالة المتخصصة هيتم منح ترخيص العمل لأي شخص يحصل على عقد عمل، ده غير إنه هيسمح بالحصول على تأشيرة لمدة 6 شهور عشان تدور فيهم على شغل. طبعا كل ده كلام جميل، بس أكبر مشكلة بتواجه القانون ده هو إن بيشترط على كل شخص هياخد تأشيرة بحث عن عمل أو هياخد ترخيص عمل إن تكون لغة الألمانية بتقدير B2. الموضوع صعب قوي على فكرة. وأخيرا وزي ما اتفقنا وأكيد أنت منتظر اللحظة دي، هعرفك إزاي تشتغل في ألمانيا. لو عايز تتقدم للعمل في ألمانيا فطريقك الأسهل هيكون عن طريق الموقع اللي أصدرته الحكومة الألمانية، وهو موقع makeitingermany.com، واللي هسيب لك الرابط بتاعه في وصف الفيديو، وهسيب لك معاه قائمة كاملة بكل الوظائف المطلوبة في ألمانيا. لحد هنا تكون خلصت حلقتنا. عندنا حلقات جاية ما تنساش تستناها، وعندنا حلقات فاتت ما تنساش تتفرج عليها. لايك وشير بقى، وما تنساش تشترك في القناة. سلام.